الوغ الموتور باش تحكينا على الموتور خاصة الوغ الكونفور عندنا ان موتور ايفيتيك de 130 chevaux, 150 Nm de couple, atmosphérique, ما عندناش توربو, فما suralimentation. هذا ايش يعطي اللي هي لاغريمون نتاعها كيفاه؟ الحق معناها هو الحقيقة ديما راهو لي موتور فيتيك لازم تطلع في الريجيم بور اكسبلوتي. وكمل مع السي في تي على خاطر يطلع صحيح. هي حاجه باهيه وحاجه خايبه تنرجعوا لها سي في تي. مي لو موتور معروفين لي موتور هوندا يطلعوا بالكدا 7500 تور باغ مينوت. غادي وين تشيخ الكرهبه غادي بالحق وين تشيخ بالكرهبه وين تحس لا بويسونس. على خاطر ديما لي موتور اتموسفيريك معناها لينيير هكا مش كيما توربو فما ما بين 2000 و 3000 تور باش تحس اون سور بويسونس. لهنا سي لينيير وبعد ديك 3000 و 4000 تور باش يتسرح الموتور. سورتو في هنا عندنا تكنولوجي كيما قلنا فيتيك. حاجه اخرى سي في تي. السي في تي الوغ يعطي معناها كامبيونس تاع السياق. اكزاكتومون. لاحظناه اول ديفو لاحظناه اللي هو فما ان لاغ او ديماراج، فما ان غران كرو في الباريجين سورتو تحت 2000 تور. ولا تحس حتى البيدال تاع الاكسليراتور سبونجوز من الاول تحس تنزل مي اون روتار. صحيح فما ان روتار في البويسونس اكزاكتومون باش تعطيني هال 150 نيوتن متر وحتى ال 130 يلزمك بالحق تطلع بالكدا تنزل. هو ما هي ما موجهه قلنا موجهه الاكثر كونفور معناتها سي با معناتها موديل تري سبورتيف يعني معناتها بين البنيه عنده ان لوك صحيح اغريسيف وكل شيء. هذاك في هذيك استراتيجي هوندا في لي موديل نتاعها الكل كيما لاكور كيما السيفيك نحسوا ك لا فاس افون هكا اغريسيف نرفزه هكا كوم دي مانغا. فهمت. سينون لهنا الكرهبه اللي تري كونفورتابل حتى كان لي جون 18 بوس اللي احنا فيه تحس اللي سي كونفورتابل. لي سسبونسيون نحسهم يخدموا بالكدا رغم اللي المون 18 بوس بنو تاي باس على عكس السي ار في اللي هو صحيح 18 بوس مي الفلون عالي شويه نتاع البنو. سينون باش نحكي شويه على الديريكسيون نحسوها لالمونت معناتها ليجير ماهيش تري معناتها لي با تري ليجير مي اون ميم طون لي بريسيز بين البنين ايكيليبري. هي هما خاطر هنا مانا في السيجمون تاع لي كومباكت ما نساوش معناها كي باش تقارنها بحاجه كيما الجولف كيما الفوكوس كيما لوبيلاسترا كيما 308 هكا الاسبري هذاك ميغان معناها بنحكيو على الكبر. خاطر سوقنا بالحق معناتها كان تتذكر زكريا لي زازياتيك الكل ديما نحسوا لا ديريكسيون ني با بريسيز. لهنا سي اوتر شوز ما هو خاطر لي ريغلاج فما كاليبراج معين لهنا. لذلك لي جابوني كيبدا المارشي نتاعهم ومارشيات اللي هما فيهم برشا عباد يثبتوا مليح يطلعوا في الليفل نتاع دونك يسون كابابل. مش حكايه مويان حكايه توجه نتاع الكليون وين انا هو. وهذاك هو الرسمي معناها في الاخر بكل. حاجه اخرى زكريا حبيت نحكي عليها اللي هما لي سياج. الحقيقه لو مانتيان الي اكسيلون. الحقيقه المانتيان توا انا نمشيو من قبيله على كيما ان بافي الكل زرس نحسوا اللي الكونفور الي تري بون الحقيقه في السياج. وكيف كيف الروبوستيد ريغلابل شوفوها لهنا حاجه باهيه اللي روبوستيد ريغلابل. وحاجه اخرى باش نوفيو بها اللي معناها في اللونسومبل في الجلوبال الكهرباء معناها تحسها بكاليتي باهيه على الاخر. بعد حكايه لاغريمون موتور وكل هذاك انت وكيفاش ترى فهمت. جوست ان بتي بيمول سيكوريتي باهي بعديك يقعد البيمول الحقيقه كل شيء. جوست عندنا مشكله صغيره الحقيقه لاحظتها اللي في لانسونوريزاسيون موتور او ريجيم نوليو نسمعوا ما انت اوبليجي باش تاكسيليري برشا وفي نفس الوقت يزيد يقول معناها خاطر هو يتوبليج باش تدز اكزاكتومون. فهمت. بعد يقول لك شبيه تعيط فهمت معناها هنا قاعدوا كلمه بينات الديليم هذاك يا انا اكسيليري برشا كان جات 1.5 توربو راهي طيارت. لا الحقيقه هاي عندنا لو سول روبروش معناها في الموتور رغم اللي الموتور هوندا ديما هي معناها صعيب باش تكريتيكي. مي لهنا في الكبر هذايا وكل شيء اون اوري مي لا سور اليمونتاسيون كيما في السي ار في. هذه كانت كلمه النهايه. نتقابلوا بلا في السي ار في. نمشيو غادي كملوا غادي نتقابلوا في السي ار في.
مرحبا بيك معايا. كتضيفني ونضيفك اليوم. ايوا هنا اسبري فامي. وي سي ار في دونك ديريكت نحسوا بالنار كبير هكا والاسباس فيدري كبير بارابور شيرفي. اما الحاجه الباهيه فيها بالحق بربي خليني نوري لهم مادام الكياس ليبر. سبور حطوا مود سبور 0 à 100. حسوا بلا ديفيرونس بدل المود. فوالا قداش تو؟ 10. خلينا نرجعوا تو للرسمي في الكياس. ما حسيناش ليفي نتاع الفيتيس. نحسوا يا د لا بويسونس. تحس 190 شوفوا في حقهم رغم ميزانها 255 نيوتن متر دو كوب. صحيت معناها جلوبالمون الاحسن اغريمون اللي يجم يكون على هنا نشوفوا الزايد على لا شيرفي في حكايه التوربو سور اليمونتاسيون. وحاجه اخرى الاول ويل درايف. صحيت ما ننساوش لي 4 موتور. فماش باتيناج كيف تاكسيليري. تصور كان جات لا شيرفي نتاعك فيها 190 جوفو. غير خير من كرهبتك. اي نحكي لك معناها بون بعديك باش نطلعوا نوليو في 10 جوفو 11 جوفو راهو اكزاكتومون. معناها وما ننساوش زاد لي دروا تاع التاكس في تونس خاطر كربش تولي سومه. اي فهمت معناها بوزيسيونمون نتاعها باش يولي هنا هو المشكل الكبير هو هون في تونس. المشكل هو التاكساسيون. كهرباء يجي سومه تراها انت على الانترنت زوما كما نقولوا احنا 25,000 يورو تضربهم في الثلاثه يطلعوا 75. تجي في تونس تلقاه فوا دو زيدهم مرتين. صحيت فهمت معناها هنا هذه هي المشكل اللي نلقاوه ما بين الكهرباء. اما هنا نحكيو كهرباء واسعه. هنا سومها 150 مليون في تونس 149 و500 بلوز اكزاكتومون 150 مليون معناها تقول. اما هنا كمان عندك سبورتيفيتي لازم يفو فوار معناها لي كونكورون نتاعها عندهم فما هذايا لو بروبليم معناتها ابار معناها انسى الفيابيليتي نوليو في التكسون نوليو ديزل. صحيح جوست فما الكيا بوتيتر سبورتيت جي تي لاين اللي تنجم صحيح لا كومبار من بعد ليسباس وكل شيء ما عادش تنجم تكومباريهم. هذه حاجه. من بعد عندك زاد لو كو دونتروتيان تاع سي ار في اللي هو اقل برشا في لا فيابيليتي. فهمت دونك يلزم واحد يخمم بالحق معناها في كل شيء صحيت في الجلوبال الكهرباء شنيا قداش بتتكلف لي قداش سومها تحسبهم الكلهم وتشوف. وعندك حاجه اخرى هم عملوا حاجه في هوندا باش نحكيو عليها. انا سي با دو لا بو باش نحكيو شنو هو التفكير اللي عملوه على الحكايه هذه. انه يعملوا لك باغ اكزومبل اليوم تشري الكهرباء يقولوا لك نعملوا لك ان كونترا تاع مانتنونس اللي هو نتاع 5 سنين. في وسط البيع باش تلقى روحك شريت الفلتر والزيت معناها الكونسومابل نتاع 5 سنين مع شارين الكهرباء. صحيت ليه بسوم السنه اللي انت باش تخلصوا خاطر تنجم بعد يغلى بالطبيعه. صحيت يغلى دونك اوتوماتيكمون انت ديما تاخذ في نفس السوم تاع عام 2020. فهمت وانت كهرباء عندك عام 2025 باقي تخلص كانك في اونتروتيان عملته عام 2020. فهمت معناتها تسوبي با تيوح الدينار وكل شيء. فهمت الحاجه زاد الباهيه بالحق برشا عباد ما يحبوش هكا وكل شيء خاطر تحسوا اما سان اسبري كيما قلنا في الانتيريور وكل سان اسبري. سي دي جينيراسيون تاع سي ار في مخدومين هكا ومن طونك ما نحاوهاش معناها هذه طونك فما علاش صابت فرحانين بالحكايه هذيك بالضبط. هنا شفت قبيله اللي انا علقت ولا باش نعاود نعلق تويكا اون فيت هنا خاطر عندي اندرويد اوتو دونك هنا نجم تمشي مابس تمشي فهمت معناتها تشوف هنا وين باش تمشي تشوف لي ميساج كل شيء تنجم تشوف كيف ابل كار بلاي موجوده. حاجه اخرى زكريا عجبتني الحقيقه اللي هي بالطبيعه خير شويه من لا شيرفي خاطر الفلانس نتاع العجله اكبر والكرهبه اطول لومباتمون اطول الكونفورت صحيت حقا حكينا في الانتيريور فما اون كوش اعلى من لا شيرفي. وحتى في لي كونكورون 4 متر 60 معناها نورمالمون تيرم ديسبري معناها واسعه تهز الناس الكل مرتاحين كونكتيك موجوده كل شيء موجود.
وهذا هو المهم معناها في الاخر بكل. بالضبط. انا يظل لي كي تحب حاجه فاميليال وكات كاتخ قوتها في حكايه انها كات كاتخ. فهمت معناها يسوفي دافوار العجالي الباهيين لابونمون نجم تصدم بها وين تحب انت. نجم نخلطوا عليها تويوتا هايك التويوتا باش نخلطوا عليها وانتم نقولوا لكم باي باي على بروجيت ان شاء الله. بالطبيعه اذا كان عجبكم هذا تنجموا تحكيوا لنا على شنو رايكم فيها. بالطبيعه نوت جلوبال زوز كراهب اللي جربناهم اليوم تلقاوها تو سويت تويكا مع الكونسوماسيون ونقولوا لهم ماذا باي باي. الى اللقاء. باي.